اهلا بيكم. موضوعنا النهارده عن الطفل العنيد. طبعا ما ننساش الامهات اللي ليل نهار تزعق وتقول انا ابني عنيد، انا بنتي ما بتسمعش الكلام، انا مهما اقول وازعق واضرب مفيش فايده. النهارده مع بعض هنحاول ان احنا نحل شكوى الاباء والامهات ونعرف ازاي نعدل سلوك الطفل العنيد. طبعا لما نيجي نتكلم عن موضوع العند هنقول ان العند عند الاطفال بيكون من اقل من 4 سنوات، وممكن ان هو يستمر معانا لسن المراهقة. ولكن احنا النهاردة هنتكلم عن السن اللي قبل سن المراهقة. ليه؟ لان دايما الناس اللي حوالينا بيقعدوا يقولوا لنا الطفل صغير، الاطفال مش مستوعبة اللي انتوا بتقولوه. احنا كأبهات وأمهات طول الوقت بنقول هو الطفل فاهم اللي احنا بنقوله. انا كل شوية اقول له ده غلط، ده ما ينفعش، وهو بيكرر نفس السلوك. النهاردة لما نيجي نتكلم عن الطفل قبل سن المراهقة هنقول ان في الفترة دي العند عند الاطفال بيكون عند فطري. يعني ايه عند فطري؟ يعني بيكون عند مولود معاهم، وهو تكوين الشخصية وفترة الاستكشاف. الطفل في الفترة دي بيبدأ ان هو يكون شخصيته، لما بيقعد يقول لا انا اللي هعمل، لما بيصر ان هو اللي يلبس، لما بيصر ان هو اللي يخرج، والبنت تصر ان هي اللي تعمل شعرها وان هي اللي تلبس وان هي اللي تلون هنا وتروح هنا. الفترة دي اسمها فترة تكوين الشخصية. والطفل هنا بيشوف وبيختبر حدوده، ازاي هيعرف يعمل ده وهل هيعرف يعمله ولا لا. مبدئيا كده عايزه اقولك ان من سن 2 ل6 سنوات العند في الفتره دي اسمه عند فطري. ليه؟ لان الطفل في الفتره دي اسمها فتره الاستكشاف وفتره تكوين الشخصيه. الطفل لما بيبقى مصر ان هو يقوم بسلوك معين او ان هو يفعل شيء معين، الفترة دي او السلوك ده الطفل فيه بيختبر حدوده، بيعمل لنفسه اختبار الحدود، هو هيقدر يعمله ولا مش هيقدر. فيجي الاب يبقى متعصب ويقول لك انا هكسر العند عند الطفل، انا هضربه، انا هربيه. اقول لك انت كده ما بتربوش، انت كده بتكسر تكوين الشخصية عنده. فيجي الطفل يستمر لحد ما يجي سن المراهقة بيكون طفل ضعيف الشخصية، لانه كسر شخصيته وهو صغير، بيبقى عنده خلل واضطراب في الشخصيه. طيب هتيجي تقولي طب انا مش هربي اولادي، طب انا مش هعرف اربيهم، طب انا هعمل فيهم ايه؟ اقول لك لا، احنا كابهات او كامهات علينا ان احنا نربي اولادنا ونوجههم ونعلمهم، ولكن بطريقه صحيحه وبطريقه ايجابيه وبطريقه معينه. النهارده انا هقول لكم ازاي نتعامل ونتعدل سلوك الطفل العنيد في 6 خطوات. اول خطوة عندنا وهي التزم هدوءك. ازاي؟ يعني انا الطفل عمل سلوك غير مرغوب، ما ينفعش ان انا اقوم وازعق واضرب واعمل برضه سلوك غير مرغوب فالطفل يكتسب سلوك اخر. نلاقي الطفل عنده عند وعصبية، الطفل عنده عند وبيكسر، الطفل عنده عند وبيشتم وبيقول الفاظ مش كويسة. لان احنا بيكون مراية عاكسة للاطفال، الاطفال بتكتسب كل السلوك مننا. لو الطفل بيتعصب او بيضرب او بيشتم او بيعمل اي سلوك غير مرغوب، هو الطفل اكتسب السلوك ده من البيئة المحيطة بيه. تاني حاجة هنقول ان انت ارفض مع ذكر السبب او ارفضي مع ذكر السبب ووضع البديل. ازاي؟ يعني الطفل بيعمل سلوك غير مرغوب والطفل بيعند ومصر على السلوك ده، وانا رفضته وشايفة ان السلوك ده ما ينفعش بتاتا، لازم اعرفه هو ليه انا رفضت السلوك ده، وان السلوك ده ايه اضراره. زي مثلا الطفل اللي بيفضل يشيل ويحط فيشة التلفزيون او يبدأ ان هو يلون على الحيط وبيرسم على الحيط. هنا لما اجي ارفض السلوك الغير مقبول لازم اذكر السبب واشرح له انا ليه رفضته. ان انا مثلا وابسط له الفكره، زي مثلا ايه، اقول له ايه، ان التلفزيون ده ممكن يتحرق وانت مش هتعرف تتفرج تاني على سبايدر مان او مش هتعرف تتفرج تاني على سبونج بوب. كده انا ببدأ ان انا ابسط له الفكره وبعرفه ايه عواقب ان انت تشيل وتحط فيشة التلفزيون. او الاطفال اللي بترسم على الحيط اقول لهم ان ده غلط. ليه؟ ابدا ان انا اقول له ان الحيط هتتوسخ، ان الحيط لو حد جه هتبقى شكلها وحش. ان انا ابدا ابسط له الفكره بطريقه صغيره، وابدا ان انا اديله خيار اخر. زي ايه؟ زي مثلا اقول له انت عاوز تطلع ايه؟ عاوز تطلع دكتور؟ طب ما تيجي نرسم دكتور وعنده مستشفى. او عايز تطلع ضابط؟ تعالى نرسم ضابط وماسك مثلا متهم. او تعالى مثلا نرسم طيارة وطيار جميل. المهم ان احنا ممكن نديله بديل هو ينتبه ليه ويغير السلوك ده، وبالتالي احنا ممكن كمان ننمي حاجة تانية خالص. رقم
رقم 3 عندي وهي الروتين هو القائد. يعني ايه الروتين هو القائد؟ يعني غالبا الطفل العنيد ما بيبقاش عنده نظام وقواعد وقوانين وروتين في البيت عنده، فاحنا هنخلي روتين قائم على البيت كله. زي مثال كده، ايه، احنا كلنا هننام الساعة 9، احنا كلنا هنتفرج على الكرتون ساعة بس في اليوم، وليكن يوم التلات احنا هنعمل شوربة خضار عشان الطفل ما بيحبش شوربة الخضار، فانا عايزة اعوده، فهقول له هو يوم التلات كلنا هنشرب شوربة خضار. فانا هعمل روتين يكون قائم على البيت كله. ما ينفعش على طفل انت اقول لك لا وانا اعمل حاجة تانية، لا، احنا كلنا هنمشي على القواعد دي. مفيش عصير بالليل. القواعد دي لما الطفل يستمر عليها هو خلاص هيتعود ان دي القائم على البيت. وما ينفعش نيجي تاني يوم ونلاقي الام زهقانه فتكسر الروتين. لو الام قامت تاني يوم او الاب وكسروا الروتين اللي هو حطه في البيت على حسب اولوياته وعلى حسب احتياجات البيت او على حسب سلوك الطفل، كده الطفل هيجي اللي بعدها ويعرف ان في حاجة اسمها كسر القواعد، وهيعيط وهيصرخ وهيزعق وهيفضل لحد ما تعمليه له اللي هو عايزه. رقم 4 معايا وهي إعطاء عواقب منطقية لحرق القواعد. بمعنى إيه؟ بمعنى إن الطفل اللي هيتعدى القواعد دي هيكون في عقاب، في مجموعة عقاب. كل أب وكل أم يشوفوا إيه السلوك الغير مقبول ويبدأوا يحطوا قواعد عقاب، ولكن بشرط ما تكونش عقاب قهري. زي إيه؟ زي ما ينفعش أم تقول لابنها لو أنت عملت السلوك ده أنت مش هتاخد أكل بكرة المدرسة، أو أنت مش هتاكل معانا النهاردة، او لو عملت السلوك ده انت مش هتاخد معاك مصاريف المدرسة. كده الطفل انت بتعلميه القهر، فلما يكبر شوية هياخد الحاجة دي بالقوة. ولكن انا ممكن ابدلها بسلوك تاني، اقول له لو عملت الحاجة دي انت محروم من الحلوى، او محروم من مشاهدة التلفزيون، او ان انت لو نفذت السلوك ده يكون فيه معزز، والمعزز يكون في وقتها ان هو لو عمل السلوك ده هيكون فيه معزز، حلوى، خروج عند جدته. ولكن العقاب ما ينفعش يكون عقاب قهري، العقاب يكون عقاب منطقي، حاجة بسيطة الطفل بيحبها، زي مشاهدة الكرتون، زي اللعب على التليفون، زي بيروح عند جدته بيخرج. احنا ممكن نقول له لو عملت السلوك ده تاني احنا مش هنخرج او مش هنشاهد التلفزيون او مش هتاكل الحلوى. ولكن ما ينفعش، في امهات كتيرة بتقول للطفل انت مش هتاخد مصاريف معاك النهارده تاني، او ان انت مش هتاكل معانا. ده اسمه عقاب قهري. رقم 5 معانا وده مهم جدا، ان احنا نسمع رأي الطفل. لازم كل اب وكل ام يقعد مع الطفل ويناقشوا حوالين السلوك اللي بيعمله. يعني الطفل فيه سلوك معين بيكرره، لازم يقول له هو انت ليه بتعمل السلوك ده، ويسمع رأيه. ليه؟ لان في اطفال كتير قوي بيعملوا السلوك لمجرد ان هم يعصبوا باباهم او يعصبوا مامتهم. بيبقى الاب او الام مارس معاه العنف. يعني الام مثلا الطفل عمل حاجه فضربته، فمثلا جه تليفون عشان تتكلم في التليفون، فيبدا الطفل يصرخ ويعمل حاجات يعصبها، لان عارف ان في الوقت ده هي مش هترد عليه او ان هي مش هتقدر تضربه. فيبدا يمارس العنف ويزعق ويضربها ويقعد يكسر اي حاجه حواليها لدرجه ان هي تتعصب عشان عارف ان هي بتتكلم في التليفون. او طفل مثلا ما بيذاكرش واجي اقول له انت ما بتذاكرش ليه، وتيجي تساله يقول لك علشان بابا كان موعدني لو ذاكرت وطلعت الاول هيجيب لي هديه وما جابليش، فانا مش هذاكر تاني. فاطفال ساعات كتير بيمارسوا العند علشان خاطر يضايقوا باباهم ومامتهم. فمهم جدا ان احنا كأب او كأم ان احنا نقعد مع اطفالنا ولو ساعة كل يوم، نسمع آرائهم ونشوف ايه مشكلتهم وليه السلوك اللي هم بيعملوه ده ليه سلوك متكرر معاهم. رقم 6 والأخير معايا وهي الاختيارات. علشان تخلي الطفل يعمل المطلوب منه ما تخليهوش على هيئة أمر. يعني ما ينفعش كل، اشرب، نام، ولكن احنا هنحولها لأسلوب اختيارات. علشان الأم تخلي ابنها يذاكر نحط المذاكرة مع اختيار. يعني مثلا نقول له ايه رأيك تذاكر الأول ولا نرسم؟ الطفل مثلا ما بياكلش فانا عايزاه ياكل، اقول له ايه رايك ناكل مع بعض بيض ولا ناكل جبنه؟ فكر كده وقول لي. عايز ابني مثلا يلبس تقيل وهو مش عايز يلبس، اقول له ايه رايك تلبس الجاكيت الاحمر ولا تلبس الجاكيت الاصفر؟ المهم ان انا احط له السلوك او الشيء المطلوب منه، ولكن على هيئه اختيارات. كده الام هتحس ان هي بتعمل اللي هي عايزاه، والطفل برضه هيحس ان هو بيعمل كل اللي هو عاوزه. وعايزه اقول لكم حاجه في النهايه،
ان الطفل اول حاجة بيتعلمها من بعد بابا وماما هي كلمة لا. وده بيرجع ليه؟ لان احنا اول حاجة بنعلمها للطفل بنقعد نقول له كده نو، كده لا، كده غلط، كده عيب، ما ينفعش كده. فبيبدأ الطفل اول وهو لسه صغير من بعد كلمة ماما وبابا يقعد يقول كده لا، كده غلط، كده عيب. ليه؟ لان الطفل هو اكتسب الكلام ده من الاب والام. فعلشان كده بنقول ان العند عند فطري. مع السلامة.